محل ديال الذهب غادي تسرق بطريقه هوليوديه بحال داك الشيء ديال الافلام، وكتشوفوه غير في الافلام. والغريب في الامر ان الباب ديال المحل ما مكسور، ما وقع عليه حتى شي حاجه، لكن شفر ذهب اللي كيسوى اكثر من 300 مليون. كيفاش تشفر؟ وشكون شفرو؟ وكيفاش غادا تسالي القصه؟ وشنو هي النهايه ديالها؟ واش الذهب غادي يرجع لمولاه؟ هاد الاحداث كامله غنعرفوها في هاد القصه الشيقه. غنمشيو لمدينة طنجة فين وقعوا أحداث القصة في شهر رمضان من سنة 2021. البطل ديال القصة الذهيبي عنده عائلة ديالو، عنده وليد ديالو الشاب حتى هو كيعاونو في الخدمة، كيقرا إلى آخره بحال هاد الشكل. المهم هاد السيد كان معروف بحسن الأخلاق ديالو، حسن المعاملة ديالو، كيقولوا عليه غير الهضرة الزوينة، ما كيقولوا عليه حتى شي حاجة خايبة. داخل سوق راسو، خدمة، الدار، المسجد. مهم دوز سنوات كثيره في الحي ديالو وفي هذاك المحل بمدينه طنجه. كان خدام بخير. المهم في شهر رمضان كيف ما كان عنده توقيت انه كيدخل مع 9 الصباح كيخرج مع 5 ديال العشيه، ومن مورا الفطور ما كيرجعش للمحل. المهم هذا الشهر ديال الغفران كيف ما كنقولوا، كيفطر كيمشي يصلي التراوح وكيقرا القران وكيرتاح مع راسو. هذاك الايام كامله بحال هكاك حتى لواحد النهار الصباح غادي يفيق، كان عنده واحد الغرض. غادي يقول الابن ديالو، غيقول لي انت غتمشي تسبقني تحل المحل، انا غنقضي الغرض وغادي نجي عندك. غيمشي الابن ديالو للمحل، غادي يتصدم وغيلقى ان المحل في واحد الوضعيه اللي مزريه. اشنو دار ولده في هذه الحاله؟ كيعيط للاب ديالو في التليفون وما قدر يقول ليه والو، حيت عارفو تقدر توقع ليه شي حاجه. السيد حياته كامله فناها في هذاك المحل، راس ماله كامل في هذاك المحل، فلوس صحيحه كاينه في هذاك المحل اللي هو محل ديال الذهب. قال لي الو الوالد، قال لي انت شوف جي المحل، راه كاين شي حاجه، الحانوت راه كاين شي حاجه خاصك تشوفها ضروري. صافي مشى. المهم دازت مده هو يجي، كيجي من بعيد من المحل كتبان ليه الجوقه عامره، كيبان ليه البوليس، كيبان ليه الدنيا مطوقه تماك عامره. الراجل خاف بزاف وتخلع، قال اكيد انها غادا تكون شي حاجه. كيطلع على المحل كيلقاه كيصفر، ما بقى فيه حتى شي حاجه ديال الذهب نهائيا. والمخزن تماك والبوليس والقيامه وهادي بدا كيسول فيهم اشنو كاين. قالوا ليه غير تهدن، ان شاء الله غادي نرجعوا لك ضروري غادي نرجعوا لك المحل ديالك، الذهب ديالك غنرجعوا لك اي حاجه مشات لك. هو تاق في المخزن لكن بقى فيه الحال ديال بصح، راه فلوس صحيحه تماك مشات. الغريب في الامر الخوت ان ذاك الوقت 2021 كانوا الكاميرات، هو ما كانش داير كاميرات. تصوروا معايا القضيه، يعني ما شافش شكون اللي دخل المحل نهائيا. ولاحظوا واحد الملاحظه ان الباب ديال المحل ما مكسور، ما حتى شي حاجه. يعني هادو اللي دخلوا شفروا هاد الذهب كيفاش داروا ليها؟ شنو الطريقه اللي داروا؟ واحد من البوليس لاحظ بان في جنبهم واحد الدار اللي مهجوره السفلي ديالها اللي ما ساكن فيها حتى شي واحد، وقال ربما غيكونوا دخلوا من تماك، حيت لقاو الدنيا محفوره وحافرين من الحيط وداخلين. وحدا هذاك كاينه غير الدار اللي كاينه تماك. مشاو لهذيك الدار، فعلا كيلقاو بان هذيك الدار حافرين فيها وداخلين من الدار وشفروا الذهب كامل. شافوا الكاميرات اللي كاينين تماك بين هذيك الدار وبين الحانوت، فعلا لقاو الكاميرات، قلبوهم مزيان، شدوا بان جوج ديال الاشخاص هما اللي شافرين الذهب وهما اللي داخلين الحانوت. شادهم الكاميرا وخرجوا بصاك. هنا غيبداو البوليس كيقلبوا شكون هما هاد الجوج اللي شفروا هاد الذهب، يعني انهم حاضين هاد السيد من مده طويله. هادشي علاش دابا بداو شفروا ليه الذهب واستغلوا الفرصه، وعرفوا انه ما عادش كيخرج، كيدخل مع التسعود وكيخرج مع الخدمه، واستغلوا الفرصه وشفروا ليه الذهب كامل. مسكين راس مالو كامل حيدوه ليه. البوليس هنا غادي يمشيو يجمعوا في البصمات من المحل، جمعوا البصمات كاملين اللي لقاو شي بصمه ولا شي حاجه في المحل، داوها داروا عليها الخبره، لكن ما كتطابق عليهم حتى شي اسم ولا حتى شي حاجه. يعني ما لقاوش شكون موالين هذوك البصمات. غيديروا واحد الخطه اللي كانت زوينه، غيمشيو لهذوك الحباسات كاملين، ربما يكون هادو اللي دخلوا جوج ديال الاشخاص مدوزين الحبس مثلا،
ومشاو كيطابقوا هذوك البصمات اللي لقاو كيقلبوا في الحبس على الاسماء ديال الاسماء اللي عندهم نفس عيد الحبس كيبصموا ضروري الاسماء ديال المساجين اللي عندهم نفس البصمه مع ديك البصمات اللي لقاوهم الشرطه. وفعلا من بعد تقلاب اللي كان طويل، ومن بعد بحث وتحقيق اللي كان طويل وتحريات اللي كانوا طويلين، كيكتشفوا بان صاحب هذوك البصمات اللي جمعوهم الشخص اللي مدوز الحبس ومدوزها على السرقه شحال من مره. عرفوا الاسم ديالو، عرفوا عليه كل شيء، عرفوا انه كيمشي عند واحد اختو، لكن البوليس ارتأى انه ما يشدوش دغيا وما يشدوش بسرعه حتى يشدوه متلبس. بقاو تابعين وتابعين وتابعين حتى لواحد النهار كان غادي عند اختو وهما يمشيو ليه ولقاو القبض عليه. جابوا معاهم بداو عليه بالتحقيقات. في الاول قالوا ليه وفلان، قالوا ليه راه تشفر الذهب المحل ديال فلان، فين كاين وفين كاين، وانت غادي عند اختك اكيد ان عارفه شي حاجه. في الاول غينكر، من بعد مده طويله ومن بعد ضغط كبير، خصوصا انهم واجهوه بالكاميرات وقالوا لي ما عندك فين تهرب، هذا الشخص اللي في الكاميرات راه كيشبه لك بزاف وغادي تكون غير نتايا هو اللي شفرتي هاد الذهب، لكن معاك شخص اخر خصك تعترف عليه. من بعد ضغط طويل غادي يعترف الخوت وغيقول لهم اي يا سيدي انا هو اللي شفرت هذاك الذهب، ومعايا واحد الشخص اللي صاحبي، اختي راه ما عندها حتى شي دخل، شفرت هذاك الذهب في صاك حطيته عندها، قلت لها ما تقلبيش راه صاك ديالي، وفعلا ما قلباتوش. انا كنت حرقت شحال من مره السبليون وكيردوني، وتشديت شحال من مره على السرقه وكيردوني، وهذا هو اللي كاين. وراهم الشخص الاخر فين كاين حتى هو شدوه، حتى هو اعترف وقال الحقيقه، والذهب رجع، السويك ديال الذهب رجعوه لمولاه، مولاه غيعجبو الحال وغادي يفرح وغادي ياخذ الذهب ديالو وغيحمد الله، حيت فلوس الخوت كيف ما كنقولوا الحاجه ديال الحلال ما كتمشيش لمولاها وكتبقى ضروري كتبقى. وهذا الشيء اللي وقع في هذه القصه. يعني الا كانت شي حاجه مكتابه لك وشي حاجه ديالك تقدر تشفر لك، تقدر تباع وتكون عزيزه عليك، وفي الاخر غادي تردها، غادي تردها، تقدر تطيح لك. انا واحد النهار وقعت لي، طاحت لي واحد 200 درهم ورجعت في نفس الطريق وبعيده تقريبا، مول الحانوت كان بعيد علينا شي نص كيلومتر، ورجعت ولقيتها متنيه في نفس الطريق، رجعت كنقلب ولقيتها مازال متنيه ومازال محطوطه. هذا غير مثال حطيته على قبل هذا السيد اللي مشى ليه رزقه ورجع ليه. هو وصاحبه غيتحكموا ب20 عام، ولكل بدايه سيئه وطريق الحرام كتكون نهايه سيئه، وهذا هو الجزاء ديالهم، 20 عام. المهم الخوت، كنتمنى القصه تكون عجبتكم، ما تبخلش علينا بلايك كومونتير، واللي ما مابونيش يتابونا باش يوصلوا كل جديد. ومرحبا بكم الخوت. كيهمني الراي ديالكم، اي موضوع بغيتو تناقشوا فيه خليوه لي في لي كومونتير. مرحبا بكم بريفي، اللي بغى شي حاجه مرحبا يهضر معايا بريفي، اللي بغى عنده شي قصه وبغى يعاودها لي راه النيميرو ديالي كاين في الوصف، يصيفط لي في ميساج في الواتساب ونجاوبو. تكون عنده شي قصه واقعه ليه ولا شي حاجه يعاودها ليا ونحكيها في القناه ديالكم. وكنتمنى تكبروا معايا هاد العائله، وكنتمنى تدعموني باش القناه تبقى غادا تزيد لقدام، ويكونوا فيها مواضيع اللي هادفه وفيهم عبره. تهلاو ليا في راسكم الى حلقه قادمه ان شاء الله.